انت من اكملت بمادة بمادتين بالسادس، شنو انقلبت الدنيا مثلا؟ ضايج ومتكئب وحزين وساد، شكو؟ انت اكملت لك بمادة بمادتين، اكو فرصة ثانية وثالثه ورابعه. يعني مو بالضرورة انت الا باول مباراة خلاص طلع، مو شرط يا اخي، مو شرط، مو الا باول ميدان تنتصر. قد تهزم في معركة ولكنك لا زلت في الحرب، واحيانا الفرصة الثانية احسن من الاولى. بس مو بالضرورة الفرصة الاولى خلاص ابد. لا تخلي حياتك على الدور الاول فقط في كل شيء، مو بس بالسادس، في كل شيء. مو بالضرورة المحاولة الاولى تنجح، لا ابدا. اذا ما نجحت بالمحاوله الاولى والثانية والثالثة والعاشره والمئه راح تقوى اكثر، بحيث النجاح.